بقى بصي، في برنامج اسمه ريكو بننزله. احنا كده عايزين نربط المكنة بالموبايل، بننزل برنامج اسمه ريكو كونكتور، وبعد كده بندوس هنا ونعمل حاجة اسمها اضافة مكنة، ونقول له بالاي بي، ونكتب الاي بي ادريس هنا في الحتة دي. طب الاي بي هنجيبه منين؟ هنجيبه من المكنة. هنخش على الزرار ده، بعد كده سيتنج سيستنج، بعد كده انترفيس، بعد كده نتورك. هنخش على الاي بي ادريس، اول واحد ده يطلع لنا الاي بي جوه اهو، عباره عن 192.168.1.18. خلاص اوكي، انا عرفته وهكتبه هنا. اعمل اوكي واخرج. خلاص كده انا مش محتاج حاجه تاني من المكنه. كل اللي هعمله ان انا هكتبه في الحته دي 192.168.1.18، ودوست له اوكي وقلت له موافق. هو هيبحث عليها هيلاقيها لي وهيعلمني عليها زي كده. خلاص هعلم عليها وهرجع وهخش على الطباعة، اخش على الالبوم الصور بتاعي واختار صورة زي دي كده مثلا، واعلم له عليها واقول له تطبيق، واقول له اعدادات الطبعة. ممكن اتحكم في اللون، ممكن اتحكم في عدد النسخ، وادوس طباعة. دي الصورة اللي انا جبتها اهي، اهي هي دي، هي دي.